بسم الله الرحمن الرحيم تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة ما جاء بالحسنة فله خير منها وما جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين تلك الدار الآخرة الدار الآخرة الدار
تلك الدار الآخرة تلك الدار الآخرة وما إن الذي فرض عليك القرآن
من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. صدق الله